هلو ماين شولر. أعزائي طلبة الصف الثاني الإعدادي، النهاردة معادنا مع التقييم الرابع. يلا بينا نبدأ. Alltagssituationen المواقف. Was sagst du in dieser Situation؟ السؤال الأول du fragst nach dem Tag، بتسأل على اليوم، يبقى was ist heute؟ النهاردة إيه؟ السؤال الثاني dein Mitschüler fragt، زميلك بيسأل wer ist das؟ مين ده؟ deine Antwort، إجابتك. طبعا هنا wer ist das يبقى سؤال على شخص عاقل. der Mathelehrer، مدرس الرياضة. السؤال الثالث deine Mitschülerin antwortet، زميلتك بترد أو بتجاوب drei، يبقى هنا عدد 3. يبقى كان السؤال إيه؟ بسأل على العدد، يبقى wie viele Stunden Kunst hast du؟ السؤال الرابع ماما fragt wann hast du Sport؟ امتى عندك رياضة، ألعاب يعني. طبعا هنا السؤال بفن يبقى الإجابة حرف جر مع اليوم، يبقى أم ميتفوخ. السؤال الخامس dein Freund fragt، صديقك بيسأل was hast du in der 4. Stunde؟ عندك الحصة الرابعة، طبعا شيمي. Tschüss.